لك ينصر دينك. شو اخبارك؟ شو اسمك؟ علي. علي؟ إيه. علي، انت من وين؟ من شمشان والله. من مشمشان؟ اي والله. ايش رح تعمل هون في الجسر؟ والله من رزق الله، من جيب لنا كم ليره، وما عندي، ما علي حدا الا رحمه الله. سلامتك، ليش شفتك حاطط راسك هيك على العمود وداخق راسك، ليش؟ راسي بيوجعني والله. سلامة راسك، من اشو راسك عم يوجعك؟ من الله. من الله. وين رايح هلا؟ على البيت والله، الدنيا يا رمضان صايمين ورايح على البيت. اشو جايب معك؟ شراب ولحمي. لحمي؟ اي والله. من وين؟ من هون، من الجسر. ها؟ من الجسر والله. فرجيني، وشو هذا؟ والله جلاب والله، هي لحمي. لحمي؟ لحمي رايح اخذ على البيت. ايش عامل الفطور اليوم؟ ما بعرف والله، والله ما بعرف، عندي اختي اكبر مني بدها تعملها. طيب تعال اقول لك شغلي، نتفق انا وياك، تمام؟ بدي اسالك سؤال. ايه. إن عرفت تجاوب تربح معي. اشو؟ تربح معي. يلا. موافق؟ موافق. مشمشان اين تقع؟ وين موجودة مشمشان؟ يم الكستر، على طريق الكستن عند الدلبي. صح، ينصر دينك، استنى هات ايدك، ينصر دينك، طول بالك، خليك مكانك. هذا اخونا من شوي سالناه سؤال وتبرع في هذا الظرف لاخ تاني. استنى، طول بالك، ما بدك تشوف. ايوه. شفته؟ شفته. طاب راسك ولا هسه؟ طاب راسي. هذا حطه بجيبي هون. حطه في جيبك، حطه في جيبك. هي من فعل الخير. صار الخير. تمام؟ تمام. اشو راسك الساعة بيجعك؟ ازاي الساعة بيجعك خبرني. لا صحيح. صحيح؟ صار تمام؟ تمام. يعني هلا انت امورك راسك طاب؟ راسي طاب. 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 صرت رواق؟ ايوه. تفضل، توصينا شيء غيره؟ يلا حيو، ينصر دينك. هلا بالحبيب. يلا حيو. الله ينصركم. لك الله يسلمك. لك خليكم لأهاليكم. لك قربانك. روحوا. يسر. الله يسلمك. السلام عليكم. عليكم السلام. كيفكم؟ لك انت كيفك؟ تعي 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 تعي. الحمد لله. تعي من هالشارع تعي. الحمد لله، لك الحمد. اشو اخبارك؟ والله. اشو جايبي معك؟ سموني. سموني؟ وشو كمان؟